الطريقة المثالية العالمية النموذجية اللي ما صايرة بكل دول العالم لمعالجة المنهولات المفتوحة. هاي المنهولة المفتوحة الناس سوت لها طريقة حتى تمنع الحوادث، السيارات، دراجات، ستوتات، الحوادث البشرية، طفل يغرق بيها. الناس سوت برميل وحطت فيه صب concrete وحطت فيه شيش، هذا خلوه على المنهالة المفتوحة. هاي التجربة أتمنى من كل المواطنين، أتمنى من كل الناس بكل المناطق وين ما أكو منهولة مفتوحة، منهولة طايحة، يجون يخلون هذا البرميل لمنع الحوادث. وما شاء الله كل المناطق اللي اشتغلوا بيها هذا حالها، المنهولات لو طايحة لو صاعدة لو مفتوحة ظالة بلا قبق. هاي الطريقة المثالية الناجحة. ما اوصيكم كل واحد بمنطقته منهولة مفتوحة صاعدة نازلة يحط له برميل وصب وشياش حتى تنشاف وما تصير حوادث.